رمضان كريم، كل سنة وانتم طيبين. عاملين ايه؟ بمناسبة الشهر الكريم دوت في فرصة عمل لحبايبنا اللي معانا على الصفحة. بس محتاجة يعني مواصفات معينة. احنا محتاجين حد بيصفر ويكون صوت واضح وعالي ويكون خبرة في التصفير بدون آلات. ده لأن فريق العمل بتاعنا قلب كله تطبيق، فاللي يجد في نفسه المواصفات ديت ويا ريت ما يسيبليش اي حاجه في الكومنتات، ويا ريت يعمل لي بلوك في اسرع وقت. وشكرا.